السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير. كنا درنا باش نخرجوا اليوم، كنت درت معاهم. دابا راه بانوا ليا لبسوا حوايجهم وانا سديت البيبان ديال الطوموبيل. الله يعطيكم الصحة. oui الله انا كتعجبوني ما كتفركسوا. تعالي نقول لك. وين هي؟ قلت لها ما طيب. ايوا قولي الطيارة خرجي، قولي الطيارة خرجي. اي قلنا عاد هرب وتخلي رانيا اريداج، قولي الطيارة خرجي، راه عثمان جاي، قولها خرجي. لا قولي راه خرجي. oui والله تا كتعجبوني ملي كتفركسوا. ناديه لا لا اليوم علاش؟ هاي هاي شوف وين هاي باش ما غايدير العشاء لا والو. انت شكون غيدير العشاء؟ انا غنقول داير غير المغرب وغنمشي ندير العشاء، غنبقى هنا. انت هو راه يبقى هنا حتى الصباح، ما شتيش؟ لا نبقى حتى الصباح، غنعاود لابراهيم يجي يدير العشاء. قعدنا راه اضحك علينا نادي. اليوم منو لا هودتي ما هودنا نحن. ودابا فين عاد نمشيو حنا؟ شنو ما عاد نمشي، هو اللي عارف من عيدينا. ولا عارف عندنا نمشيو صافي. اي ولا نمشي وصافي. وسيري تقل. تقعدي تقول البيت ترفدي مع المغرب. احلام واقيلا. اي. اي ابغيت نشوف هذيك اللبسه اللي شريتو واش غتجي معكم ولا لا، ولكن الله تجاهت معكم، الله تعجبتوني، الله تعجبتوني هذيك اللي شريت، هاد اللبسه اللي شريتو. كل لبسه جاتني من الحج كاع. الله تجاه راه هو نفس الصح. جاتني من الحج هذه ديال الحج. ديال الحج. اي غوتني ان شاء الله الحج غنمشي. هو سير الله يعاونك. تدينا يا لحق الحج تعالى. لحقني الحج واجي. لحق الحج. يلا بطانو. شوفي هاي دابا عثمان غتوصلنا لليبيا وغترجع. شنو ديري في ليبيا؟ ليبيا ساهله باش تمشي لها انت. وانت يا ليبيا اش غديري فيها؟ يلا نمشيو نتساراو فيها. اجي اجي عمتي اجي. غتمشي تخدمي. نمشيو نتساراو فيها ما كيديروا. ما باغية ليبيا انا. بلاتي بلاتي وين هي بلاتي. هاي عندك دير لنا الشركة. واي هاي هاي هاي. ريري مع بنت مارا. والله تطارى جاية اش تطارى تتشيرها. dédicace. dédicace. المشاهدين. dédicace. dédicace ديالهم كامل. اهلا جاية اهلا جاية. احلام انا اللي عندكم اليوم صوتي. واش نضادر هذا؟ يا نضادر اخي. ديري ديري نضادرك، ديري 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 اختي ديري. سير عند بابا، سير عند بابا، سير عند بابا، سير عند بابا. هي على dédicace، هي على dédicace احلام. جاو معاك، انا مشيتش معايا الفوله. جات معاك هاي قصيرة دي ما قلتيش. خاصني نشري حنا الصغيرة اللي كانت ديال جوج بلايص. شوف راه الصور راه عندكم وسيروا فين ما بغيتوا، انا عطيتكم الطوموبيل والله هانيه. دابا حنا قاعدين عمار قال لي مزيان نزل. شوف قال لي كنت عارف رد العشاء، قال لك غندير طاجين وراه هدات انا وليت عندك دقك. راه قلتها له عاد. قال لي راه عندنا نحاول عليك وراه ما غايديكمش راه غناكل لك جنابك. انا قلت له عاد قلت له غنمشي للطهره شي قصة ديال العصا راه غتشريها لي. وراه هو اللي عايز انا ليكم. المازوت ما بقاش المازوت. وانا ما قلت له رشيد الاول. وما بقاش المازوت باش démarrer. كيطرو ديال الماء ما باش عرفين démarrer. وغنجي. ما بغاش démarrer. ندفعو. شنو؟ لا لا ندفعو، حنا ندفعو فيها تاني تاني وغتزيد غنزيدوها بيدينا. دوزي مني، دوزي وحده سدوا الباب بشوية. ها شوية على راسكم راكبين مع فاكس. ها الشيطان هذا هو اللي احسن منه. تفتحوا البيبان. دوزي دوزي عمتي ركبي قدام. انا يا حليل ركبني انا قدام كتعجبني. قولي والله دوزي ركبي القدام يلا. صافي صافي خليها. ركبي يلا. صافي نزلت. حنا بعد ركب. انت ركبي القدام، احنا نركب اللور. مالي ما الاحلام قدكم. مشرفينك انت الكبيرة وتاني كتهضري. طلعي انت لا طلعي مع خوتك. هاك. قلبه. يمكن لا ما جا اختي تقتل عليها تسد. وين الشيطان؟ كنقول انا وراه هذه طوموبيل تهز معانا زدت شوي ما تسحب كروستكم. السلام. تضربيها هذيك الضربة. الصمطه فين هي كاينه الصمطه؟ ديري الصمتة. تديري لا حنا نديروه. حنا دابا بقينا في العروبية، اش بغينا بالسلطة؟ حنا بقينا هنا. راه تدخل للمدينة مالك؟ ديروا سماطي. تدخل المدينة. انا ما عنديش وقيده. كيف ما عنديش؟ نشوف فين تاعتي. صمتك يا ناديه ما كاين. والله تا هو عمتي شو اللي لك؟ وحنا عارفه العروبية، اش بغينا بسماط؟ ايه الزين انا نعرف تعرف. ديري عاد. يا رفينا ها هي حداكنا. اويلي. ها صبتي انا ها. انت فين عندي؟ شد شنو لقيتني؟ انت دايرة كرشك قلت طايح لك الضلوع. انا هاي كحزتي راه دركتي عليها النم. ولا صح. شوفي يا بنتي. شوفي يا خويا راه ما من عمرنا يا عتمي. راه حداك، راه بجنبك، راه عندك. شو هي هنا؟ راه هي عندك، راه تم. بسم الله. وين نايمة انت؟ راه عندك صمتة. فين هي؟ راه كاينه تما. اش جانا لهاد السماط يا ولدي؟ انا مول البنت. علاش داني قال بان لك الصمتة ديالك. لا لا تكون نايمة تشدي عامل الكرش انت نايم. ايه راه كاينه ايه وحده. وقول لي هكاك. الصمتة درتي. راه من جهتك. انا نقلب عليها ونشوف. عثمان. عندك. لا ما دير اخويا قلت باش نمسح العرق انا حشمت مع راكب حداك قدام عمرك اول مرة تركب قدام. ما هذوك علاش ما ديرش هذوك باش يمسحوا وجوههم فين؟ شوفي كنيني. دابا قولي لي. قول شوفي. هازل معكم. هازل معكم. نعيمه غادي بالفلوس ما عندي تا ريال. غنلعب السيكي. والله لا عندي على ورق خاوي. والله اختي غادا غادا نلعب السيكي. والله هاي والله ما نمشي باش غادا بالستيريو غنخرج معايا عاد البسطه. شحال داير البسطه؟ ها انت عندي انا غادا ب 40 ريال. انا جايبه درهم 10 لاباني. غادا بالورقة تشري الدواء وطول نفسك خليته. والله انا غادا. دابا شو سكتونا. راه باش نخرج مع العيالات. علاش؟ علاش؟ كنت جايبه درهم 10. ما حكا غنديروا الشبكة. ديال الشبكة دي. ها؟ ديالاش؟ هي كي كيخرجوا بها صاحبتي انا خاصني نخرج. وانت غير 3 دراهم غادي تهز الشبكة. اش تخرجي الشبكة؟ وانا مالي خلي يقعدوا في الباب وانا نخرج. 3 دراهم وغتخرج الشبكة. الشبكة شحال ياك خلص على الباب. خلص على الباب وانا راك ركبنا ديال دار. ركبنا ديال سوريا. انت ما غادا بي والو غادا غادير الشبكة ما عندهاش. غادي نركب لها وغندور بها تما بهذوك كربعتي اليوم شري معزة وخرجي الشبكة. انا معزة انا براسي غنمشي. عمرنا خرجنا في حياتنا اليوم شي بلايصه تكون نقية تكون زينة بحال وجهك. يكون فيها المبردات انا. يكونوا المبردات. باقي لا اليوم 10 رمضان عشي. باشاني باشاني. شنو باشانك؟ شنو غنشرب انت؟ باناشي. كتخير باناشي. لا هذا والله ما عمري شربت باناشي. سمعوني انا هذا نقول شنو؟ اللي شربت شي حاجة خلصها. ناري مويم ولا كانت غالية؟ ما غنشرب والله انا ما قادر غادي 2 دراهم والله ما غنشرب. ولا طلبوا حاجة وحده ندير معكم مزيان من ثلاثة الطريق. قري قري. خنطلع الدجاج. غنطلع الدجاج وغنطلق لكم كلمة باش ما هاكا دير المبردات. ايوا راه كلمة هي كل عليها كلشي. دابا سمعوني. غطلبوا الحاجة غنشربوا الحليب كلشي اتفق على الحليب. لا الحليب انا شربت الحليب سير الحليب خلينا في ديورنا. مالنا فينا الصخبه شربنا الحليب. قلت لكم عندي كاس ديال الحليب عطية. ولا كاس ديال اتاي. شنو اش تيورينا؟ ياك دايرين هذاك الشيء في الدجاج معلقينه. ها؟ مسكت من هذاك الشيء دايرينه في الدجاج. انا نوري عبصه نقول لك بغيت هذا. وريني الا كان مستف في الدجاج. نقول لك انا باغي هذا وانت يا ارا. واش داكشي تشربوا زوين؟ دابا غادي بينا ولا صاحبي غادي بيا. انتم قلتوا لي يدينا انا مالي. هما اللي عايحطنا غادي بينا. ولا خرجوا ما لقيناش كاع نديرو حنا نبقاو يعطونا العصا. ويعطيك العصا. لا اختي مالكي. انا نشوف شي حاجة تكون. دابا بلاتي. اويلي شو عطى راسك. اويلي. ماشي هي ديالك. السبيطار ولي ولي جبنا السبيطار. السبيطار هذا ولي هاد البلاصة تاع السبيطار غادي بينا للشبيكه. غدا السبيطار داويها امي لالا واش مريضه وإذا انت تكرت الشبيكه. ما انت تكرت الشبيكه. عثمان شنو هادشي؟ واش غادينا نخطبوا؟ واقيلا. دابا اذا انا شاف شي وحده هكا يدينا واش عندنا. بغيتو تساراو؟ لا خويا حنا شي تنتسالوا على الحمير كاع ما راه هي مولات الفعال قالت له دينا الشبيكه. شوفي انا عارفه واقع تيتفل علينا. عثمان انا ما تنبغيش انا وغادي الشبيكه ولا تطريق المساحة انا ما كنقابله. بس غنقعدوا ما كنبغيش شي حاجة عاود غنقعدوا فوق الكراسة ما تفلى علينا. غنديكم هاد السميده صابرين تشوفوا. ولا عاد صابرين. انت واحد غادي هذا ناديه اشربوا الطباشير واش يقول لكم؟ طباشير ما كاين عندهم. اللي قلت لك بغينا شنو؟ والله كاين عندهم. شوفي شو الجو كي داير، شو الجو. عندهم عندهم غنقلعوا. وراه انت بغيتي انت اللي جبتي الشبيكه. والله انت اللي جبتي طلقوا الشبيكه. عينيكم، طلقوا عينيكم، قولوا تبارك الله. والطريق جايين عليه ما عاد شحال من مرة جينا. ما نشرب طباشير، ما نشرب طباشير عسلين عندهم. ما شاء الله، الشبيكه واسكتوا ما كناش ندوزو منها. عثمان انا ما تنبغيش انايا. بغيتش انايا. ناديه كتضحك. لا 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 طلع لي الدم، ما نكذبش عليك. انت اللي جبتي الشبيكه. ناديه عمرك جيتينا؟ وشحال من مرة دايزين من هنا. يلا. لا انا بغيت كيما غادي من صافي بلا غادي من سيدي خاصم. ها هادشي المولاي يعقوب. مولاي يعقوب ولا سيدي قاسم؟ ديكم مولاي يعقوب. واقيلا مزيانه بعدا نمشيو لمولاي يعقوب. براسي ما عارف غادي دابا تندورو صافي. ايوا واقيلا انت راسك تتفلى عليا. ناديه عثمان غادي مولاي يعقوب انا وياك زينات ولا لا تما يصلي ويتوب. غادي المولاي يعقوب انا وياك زينات ما يصلي ويتوب انا وياك زين. وغادي المولاي ادريس انا وياك زينات ما يصلي ونعيش انا وياك زين. الشبيكه لا والله تنحكي الشبيكه. نهضر علاش انا وياك زين والعين كحل بلاش انا وياك زين. انا وياك عثمان خويا. مشاهدين تحية لكم. dédicace المشاهدين كلهم، dédicace المشاهدين ديالنا زينن. هاكو ديروا الريحة. الطار شنو؟ علاش سميتي ريحه العرقو؟ راه ما بالنا والو دوك ساعة خرجنا. يا ويلي. وقال لك ديري الريحة ديري الريحة. ريحه زينة. اي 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 اي. تريحوا تريحوا. انا كنت برشا الطوموبيل زعما. وانت مشيتي درتيها في حوايجك. انا قلت رشي الريحة وانا درت الريحة في الدار وجاية. وانا داير الريحة، الريحة شحال الريحة عاد شحال. قال لك شوفي، قال لك الريحة ما جبتهاش. لا الريحة العيالات ما ديرهاش المراة وتخرج بها. ندير ما مزيانش المراة دير الريحة وتخرج بها. هاي ناديه كديرها. لا قسما بالله. لا بصح انا سمعت الله الا قال لك الريحة خايبة. لا الريحة علاش مخرجينها من ما يديروهاش العيالات والرجال. انت خصنا نمشيو هذيك الحجرة. هذا نقول لك عندنا. شوفوا كل حجره هكا. راه هنا من شوفي الناس كي دايرة تما شتي تما بعد كاين واحد السيباري. نديرو كاسكروط انا هاد صفيه هاد عاد واحد الناس. راه هي هنا هاد صفيه هنا. صفيه صابرين صابرين. حدا الجامعة هنايا دار هي هذيك واقيلا هي. الله يعين. دابا انا دابا من في هاد الكياس هذا ما عمري دزت عليه من شنو هنا. الطوموبيل شحال ضربت هنا؟ شتي شحال جرت؟ وراه عمدك هذا جيت لهنا كتخدم على رجليها هازه الصاد هنايا والعتله ولابسه بوط. احلام راه قارية شوية، قراي البلايك اللي غادي في الطريق، حنا شني راسنا غادي هو البلايك اللي دزنا عليهم راه ديال سميتو ديال الاشغال. فين عثمان فين وصلتي؟ شوفي هذه شنو فيها؟ هذاك راه ديال الراجلين ها هي. ديال الراجلين. حنا راه غادي نراكبوا، حنا غادي على رجلين. قراينا ما قريناش. والله وقرينا نادي وكملنا قرايتنا. والله ما عرفنا راسنا فين غادي عثمان. غادي المكناس. وحنا قلنا لكم قربتوا المكناس. ولا يبقى يدور فينا يدور فينا، يردنا معاه المغرب يردنا بحالنا. هي قاعدة تسيري وحنا هذا كنسيري. الرجوع الرجوع. واش كتسيري؟ فين كتسيري؟ غادا مع الشانطه وجاية كتسيري. على رجليك تقولي تسيري. والله ياك حنا راكبين خلينا نركبوا. ودابا طابين هكايا غادي هكايا وهو هاد البلاصة ما دابا انا غادي عمرنا جينا. نشاد هكا وما كان لا ما صوت هنا دوك حبينا طوموبيل اش غدير؟ اش غديروا؟ ركبوا وسكتوا تنشوفوا الا حبس نزلوا ما حبسش ما تجلسونا ندوروا. صراحة البلاصة انا النمرة هذيك النمرة ديال الحساكي عدي باش لا حبس الطوموبيل نغوتوا الحساكي. هاد الطريق كدير رجاء انا راجع فين؟ اللي جات عندنا والنفس يا وباها. هي هذه. وانت ما عارفه راسك فين غادا بعدا عاد تقولي. عند رجاء وراه كاينين عندنا المشاهدين في فاس. مكناس. مكناس ولا فاس؟ مكناس. الناس اللي جاو عندنا. تحية للرجاء وحياه عندنا المشاهدين ديالنا مكناس نمشيو عندهم، نمشيو عندهم كامل. عندنا هادو المشاهدين. لالا فاطمة لالا فاطمة لالا فاطمة لالا غزلان وغزلان لالا حياة وحياه ولالا ناعمة وناعمه ولالاتي كاملة. كاينه واحد الشجرة قال لك بنادم اللي عقدتي فيها كيطوال. شنو الشعر؟ ها هو قيل المازوت. عثمان ها هو المازوت. دير المازوت باش تلحبسنا. هذه حنا عارفنا، حنا قرينا ولا ما قريناش. شتي هذيك والدك فيها المازوت. قريتي اش قريتي؟ نعيمه راه قارية شوية ستي. قريت شوية، انا قريت عليه. شافت هذيك راه ديال المازوت قرينا. بعدا قريتها ورجعتو قريتي فيها اش قريتي؟ انت شتي والدك هذوك تيكبوا منهم. لا والو، انا قريتها وانا قلت ليه دور ديال المازوت. اش كاين؟ احنا عندنا في القطار كاع ما يديروا عندنا هو كيفاش غنديروا عندنا في الدوار بحال هذه. واش غدير تعمر الحماره فيها؟ جات عندك شي طوموبيل؟ شوف حبسنا هنا. هذاك غيكونوا بوليس هنا يا صقع. احنا ما ننزلوش هادشي هي. هلا رجعنا ناكلوا البيتزا خيتي. البيتزا فين شتي؟ راه فين مكتوبة شتي؟ وانت القارية، احنا فين قارينا؟ واخا كنا الطاجين راه فوق المجمع. سيدي ما كاين لا مدينة هنا لا والو. عرفنا القيفه الله داست علينا وخلينا هنا. واش داك القنبوره خابيه شنو داير بيه؟ هذاك راه سميتها. هذيك الدجاجات اللي حنطلبوا منهم خاويين ما فيهم هذيك الدجاجات. غنحيدوا السماطي. واه يا ميمتي. غندير بحال عثمان بالله كنصل الكورس. غندير بحال عثمان. والله تبارك الله عليكم والله. بسم الله. واش عاد وقفتوا؟ يلا دخلنا. السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ راه جبنا الرعاو اليوم كازو. شنو الرعاو الكازو؟ ناكلو. التليفون خاصني نهرس. علينا تليفون. فير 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 رد فير بزاف علاش؟ لا عجبتك الخرجه هنا ولا لا؟ لا الخرجه عم الزينة نديرو زطاره. يا نعيمه باش كنا جايين قلت لك بحال اللي جيت لبرا. نادي لا زوينة والله. هنا صحاب راسي جيت لفرنسا. هو تسحب راسو دخل الماء. تلاقى الحمار مع الحمار. تسحب راسو دخل الماء. جينا نفس الحمار انا وياك. جيب بحال بحال. وانا دابا قاسم خيالي فارتو. ها؟ ما تعلمناش. شوف شي راجل نقولوا له تبادل انا وياه بالتريكو. شنو حتى انا درت لي الدجاجات خاوي ما فيهم. اشرب الماء. اجمل حليب بالويزه شنو دابا قولي شنو طهران فيها كوليسترول وجيب لها حليب باللويزه. حليب باللويزه كنشربوا حليب انا اللي ما كنشربوش هي. ما تشربيش غيديروا اتاي في اللويزه. ماشي شغلك داك الشغل. ناديه دابا هي هاد الطريق كاملة حتى لهنا واش مشتاقة هي في الحليب باش تشرب الحليب؟ اين طريق درتوها؟ ها؟ اين طريق درتو نتوما؟ جينا سيدي سليمان ديالك. جينا صغار. عندكم ربحتونا. ها؟ عندكم ربحتونا انتم دغيا جيتوا. لا هذه شوية مضيقه هذه. الشبيكه جينا على الشبيكه. لا خاوية خاوية الطريق خاوية. لا واخا خاوية ما مزياناش. فين هي دابا اللي قريبه؟ راه هذه هي اللي قريبه. وين؟ تكون قريبه. شوف في الاخر جا. راه انا جيت شوية كنجري. لا لا مزير. انا كنصحاب نلقاكم قدامي. جاي تنجري. يلا وصلنا دابا حنايا انت وصلت. ايوا كي دايرين المشاهدين؟ لاباس عليكم؟ هانيين كلشي بخير؟ الله يحفظكم. سينا ما سلمناش سي قاسم. عارفنا. سلم على الناس. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير هانيين الصحة لاباس كلشي على خير وبخير. نتمنى يكون كلشي على خير وبخير. الله يحفظكم والله يستر الجميع. اقسم بالله تعصي كان حاجة. هادشي خاصك انا مقداش. كل وحده تقلبي الصاك ديالها شنو فيه. لا ضروري نضع. لا بغيت غير نعرف واش بصح كتكونوا هازين شي حاجة ولا كتهزوا ديكور. عادي. ولا الصراحة ما تكذبوش. دابا واش فيه شي حاجة؟ ها؟ راه غنقلب. بلاتي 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 بلاتي. راه حنا غنقلبوا دابا واش كاينه شي حاجة ولا ما كايناش؟ كاينه شي حاجة. واخا وانت وانت الطاره. كاين شي حاجة صافي، المهم واخا يكون carnet وما يقعدش. carnet تعطينا هاد الراجل اش غيدير بيه؟ ما غيدير بك انا carnet. ولكن بلاتي حطوا في وسطهم هاكا نوض اخويا. ايوا راه غادي هذيك راه واش غندير الدرهم على من فين طالع؟ طالع على رجال. راه غيجيب لنا الزريعه. نوض جيب لي لافاني، نوض جيب لي لافاني. بابا ورجي معاك المعين. هاي يا بابا عاد ندادر قالت بابا. ما كاينش مع احلام. لا علاش قلتي يا احلام؟ علاش؟ حيت في المدينة. تبان لي الناس حدايا عاد اصحاب المدينة. دابا هي من تتكلم ما ترضاش. تقول با تدخل المدينة كتقول بابا. صح هذاك الشيء. ايوا هي راه كل بلاصة اللغز ديالها. كاينه. ايوا شنو؟ قاسم قال لك هذا واحد العروبي غادي مرتو للمدينة. قال لك كنت متغادى، قال لها غنمشي نمشي للمدينة. قالت له غادا هذيك واحد البلاصة لقيت واحد القبيبع. قالت له يا حليله قبيبع بلادنا. قبيبع بلاد، يلاه ولي بلادك ولي عمر الله لا تجي معايا. ولكن تشرحي للناس شنو هي قبيبع. قبيبع قبيبع هي واحد الفرخه. هي هاك واحد شنو زعما كتقبيبع تيقولوا قبعه. هو رجعها قال لها رجعها. مرحبا دابا علاش اخويا؟ رحنا جينا علاش؟ اجينا نجلسوا شوية. الله يحفظك. وانا صحابك زعما طايبه عليا نخدم. واه شي ديال كنطرق عا قوي روات مرتاح. الله يحفظك. الله يسترك. يلا سالي التصوير. لا سير، لا سير. مرحبا. انا اللي جيتي كلشي. لا قول شي شنو كاينش اللي جيتي. ما تقاضى اللي جدي تقاضى. جيب لي هواي انا. انا بناشي. عاودي ماشي كوك تيقول. ها؟ انا بناشي. بناشي سير. انت نعيمه. ماشي سوقك فيا، خليني نطلب. خليها دير ما بغات، هي بغات بناشي. ايه هاد ما عرفتيش قولي له اللي هذاك الشيء تتعرف. لا. ولا عاد تقول ترى الا لحتيهم في اليوتيوب راه غيطلع لك واحد، غطلع مشاهده بزيت. وراه في اليوتيوب دابا. واه سير. على متى نهضروا دابا؟ حنا راح في اليوتيوب. اودي واش بصح هذا البصني زوين؟ ايوا فيه ال fruit كامل. ايوا فيه ال fruit. فيه التفاح، فيه البنان، فيه اشرح لي. اللي طلباتو ناديه، اللي طلباتو ناديه، اللي طلباتو ناديه. انت تاخذي اللي طلبت ناديه. طلبت ناديه. وانت تاخذي اللي فيه ال fruit. الهروينه ما عمرك فيت هادشي. ما عمرك فيت. ما عرفت اللي جات ذوقوا عجبني غناكلو، ما عجبنيش. دابا بغيتو ثلاثة، بغيتو panaché. زوين ولا زوين؟ سير على البصل، سير على البصل. انتم اش بغيتوا الطلب ديالي انا؟ بدلوا انا الليمون خويا الليمون. لا لا مابقاش تقول بالهضره، قولي panaché نيشان. واش تقولها بصح ولا تقول بالهضره؟ راه فما مفاوته. فما سيري معاك. قولي معايا. panaché. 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 panaché ماشي باناشي. ال panaché. ابدي panaché panaché. panaché. هاكاك panaché يا خويا. هاكاك. نعيمه قولي نشوف. ما نعرفش نقولها. قوليها. قولي بلاصتي. وحنا هذه قالت لهم انا داك الشيء اللي طلبت ناديه. جبنا هادشي اللي خرجت لنا حنا. قولي لا طحت في حفره طيحي. ملي جاية قالت لك اللي عندي معاك انت اللي قلتي نقول. ها شكون؟ شفتو في شي شحال دايرة؟ تنحلم به، تنحلم به كاع dessert فيه. ولكن الطاهرة ما طلبتش ديال ال dessert، هي طلبت ديال ال fruit. طلبت ديال ال fruit. انا تاكل fruit. كي داير ال fruit؟ بصح تاكلي دايما. دابا كنت ال fruit ال fruit. المهم دابا حنا جبنا لكم طلبتوا داكشي اللي بغيتو. هيا شوفي ما تقوليش هاي انا بعدا خويا درت demande عادي باش نخلص. سي محمد. معذور هذا قال لك بغيت انا علاش هاواي هاي معدياني هي 40 ريال. والله لا هي شحال غدير هي؟ عندي 50 درهم. لا راه تا هما راه جايبين السيكان، راه جايبين السيكان. عندها شحال؟ هذا طلع معاها هواي. ها هي. حنا راه شوفي، ناديه ناديه ناديه، حنا راه جايبين هذاك الشيء اللي في الجيب ديالنا راه جايبينه. دابا نتوما ما شاء الله راه عندكم السيكه، نتوما تخلصوا علينا. انا عندي 220. خذي 110، انا 110، عطيني 110. انا عند اي نعيمه عندك ديال التزلافه ديال الحريره. بارك طلبي الحريره. والله سايكو تاخذ سايكو. هو جيبي فلوس، ما عندكش فلوس. قال لك عاودوا تشوف، حنا جينا علاش غنجيو؟ الا عجبكم عجبكم بعدا التساري، ولكن انتم خاصكم تكونوا. جبنا التساري وجبنا قعدنا وحطنا الطبيله وحطنا الكراسة. عرفتي القعدة بشحال؟ والله تنمشي انا ديك المراة مسكينه نقول لها عاونيني. عرفتي انا هاي لما لقيت نادي، لما لقيتي باش تخلصي سيري غسلي لما الطباصل وهذا. ونغسل الكيسان والطباصل، صافي قلنا صافي. صافي. علاش؟ عاوتاني دخل هنا تسحب لسان بلاصة ساهله. فين عيعرفني في كاينه انا؟ وانت علاش جبتينا للبلاصه اللي غالية؟ جبتينا على البلاصة اللي رخيصة. ايه عرفتي القصة بشحال؟ وبلاتي انتم عارفين عاد تقولوا باناشي. خليهم يتبعوني، قال لكم طبعوا الطلب ديال ناديه، خليهم يتبعوني. انت عندك باش تخلصي؟ انا نخلص على راسي. عندك. هذه انت عارفه غالية. سقط فيا، علاش نجبدها انا؟ انت والله عندها والله. ورصه ورصه ما تقول لي هادي راه في السوق جتا. السوق تسوق اليوم وجينا بلا ما تقولي في السوق، تسوق اليوم وجينا بلا في السوق. السيمانة الجاية. من السيمانة الجاية حلا. دايرة خيي كطلب طلبه واعرة. وتابعينا انتم. يلا بدل بدل هادشي اللي قلنا حنا كاع ما تجيبينا. شنو يلا شنو بغيتي؟ يلا احنا نبدل، يلا انا غادي نمشي، انا نمشي دابا نقول له. انا جدي عمو صغيرة صافي. مناضه راه مناضه هنا راه ماشي بحال عندنا ليه، راك هنا غالية. شحال كدير هنا راه الجلسة دابا اللي كتخلصي. ما جبتيش الفلوس. شحال هذا محمد؟ هذا 2 درهم. ها هذا 2 درهم. عندها 2 درهم. جيبي الزريعه، دومونديتي على الزريعه، عندك ديال الزريعه انت. انا شي زعزع. ها والله. الله يزعزعك. زعزع وليتي كنتحرك كنتحرك بزاف. كنعبها ما جيناش زعزع. زيدي عاودي شنو؟ زيدي زيدي والله واعرة ذكية عليكم. لا ماشي زعزع خلفك. شوفي ارمي انت تبقى تجيب عليا المدينة. صافي. لا تصح واعرة. بصح غادي عليك، انا باقا نسول شنو كاين هي. انت عارف انت حاجة. عندك راهي تتفرج في التليفون وكشي راه جابها من التليفون. بقى تفرقع. قالت لي وردي. سبحان الله العظيم، راه ما كتمشيش عند من ولا شميت فيك سبحان الله الحنان. الله يكرمك. والله العظيم راه ما كتمشيش عند كلشي. سبحان الله العظيم. شوف هذا عندي هي. لا ما كتبغي والو، عا كتلعب. الله العظيم. كتبغي تزاف. وانا حسين كنعس. يعطيك الصحة شكرا. شوف انا شي كي داير. ناري كلشي عقد قلقه ليش كمل كدلك. اليوم عيني يخرجوا على تنصين. غتردوا في الطريق. راه ما كتشريش. لا لا خليك، انا جبت فاني. شو عثمان شنو قال؟ شو عثمان شنو هذاك ديال هذاك شنو هذاك؟ عطيني فيا انت. دابا هي لابسه الخضر، كون عطيتيها الخضر. انا نسيت يا بوكا، نسيت. شو اللي ما طلبتيش ناديه؟ نسيت لافوكا. سميتها؟ لافوكا. صافي جبتيها هي. حيت خلنا نجرو شوية، حيت خلنا نجرو شوية، حيت خلنا نجرو شوية. جرو الشيشة. عمرك شيشتي ولا والو؟ قول يا خويا قاسم. هنا اللي غتعلم طارة تشيش. لا شي اي ناديه قولي القاسم، قولي عمرك اخويا شيشتي. تشيشتي ولا والو؟ عثمان عاد تكون عثمان فايت تمشي بشي. لا بايت حنا تيضحك. والله الا زين هادشي. واعر. هادشي شنو قوي فيها الليمون. سيري. والله الا قوة فيها الليمون. وزوين وزوين. دوك قالت لي زوين. والله الا زوين. لما كان زوين عطيني فلوسي. وانت خلصت دابا شي فلوس؟ تاكل العمود. عطيني فلوسي. ما كاينش فلوس طايح. ما نديرهاش اختي، انا نشرب هذا، انا قاعد دلوبه غنشربها. شربي لا عاد تشربي، ما عاد تشربي شي. زيد زيد عندي قدام. شربي ونزيدوك ماشي ما عاد مشكل. تشربيش ديري في ميكا ودي. راه زوين هادشي. وي. غنشرب كاس ونشرب لهم كيسالو. مثلا ناديه مثلا ذاك المشروب غادي ديري ليه اشهار وغادي يدوز في التلفازه، كتقولي لهم يلا بداي، كتقولي لهم يلا شربي بعدا وقولي لنا دابا اشهار زعما. ديما مع بناشي. لا، كل وحده فيكم دير لنا اشهار، كل وحده دير لنا اشهار. يلا نشوف شكون اللي جابت النيشان ما تخلص. اللي جابت لا اللي جابت الاشهار نيشان ما غاديش لا لا تخلص. خلي عندي، خلي جري عندي. جري ما تحركي، ما راه داكشي واضح. ايه. راه النوبة جاية منا، هضر انت. قول. لا، جري بعدا. لا لحقاش اللي جابت الاشهار هو هذاك ما غاديش تخلص. انا باينة ما نخلصش. انت يا اخي وخايفين منهم تيديروا لو كنت توليو. ايوا شوف تجبدها بحال الموتور تطلع الماء. واو زين زين. دابا يقول لي عليك في الطريق ترديه كامل. زين كي داير. عمتي هادي باقا جاية من بعيد. لا معايا هادشي اللي ما بغيتوش. ضربي مع راسك ولا تعرفي اش تقولي وقاعدة تشربي. تقول انا بقيت تشرب. لا راه بصح قالت لكم خصكم تكونوا عارفين تقولوا عاد تشربوا. ولكن اسمح لي يا خويا، راه ما عمرنا سمعت هذا الهادشي. بلا ما نقولها صافي، ما بقى نقول، ما تعرفش ما بقاش نقول. ما تزيريش على ناديه عيقتي. كانت تقولها المسكينة هذيك فاطمة، شنو هذيك فاطمة اللي جات قاصب؟ هذيك هي اللي قالت لنا نجي نشربكم، احنا شربنا دابا باناشي. خالتي فاطمة. تحية لي الله. ايوا قولي لها، قول لها انت يا خالتي فاطمة، قول لها اللي قالت لنا نجي تحية ليك، احنا تنشربوا دابا. الله يحفظها وينجيها. كلهم المشاهدين ديالنا على وجههم احنا تنشربوا باناشي دابا. شوفي كتلقاها عليك الطهره في العروبية. شو دابا زيرتيها؟ نبدا نخرج انا دابا نبان عليا. لا اش كاين، حضرتي عينك ولا لا؟ هي الطهارة عندها من العروبية. عندها من العروبية. المدينة زيرو. لا لا انا ما نقدرش نقول هذا الشيء، هذا العصير ما عرفتش اسمه. دابا راه ديالها تيديها حدا الاسفي. داني الاسفي شربني شي باناشي وداني على البحر شتو. انت تاكل على الحوت بحال على الحوت موجود. بحال عيشوش غتموت، راجل تيموت على الحوت. هو هذيك هي بلاد هذه شكون؟ هذه الصمتة حافظ كل شيء. غوتي الراجل تقول لي يرد العشاء، انت غتقعد تجيب العشاء. والله اسمع في عثمان مثل العربية اخويا. والله الا باينة انا غنشرب هادشي. العربية غير الطواجين. خليتي معول، انا قال لي لك كنتي غاده غوتي لي في التليفون باش نطلع، هو مشى القهوة ودابا انا مغوتيش. وكديروا تعشاو. جيب لي بيتزا باش نمشي نعس وما نرقدوا بالعشاء الله هنيو. ديالو من كاين نديرو عشاء من هنا. خلي ليه شوية، خلي ليه شوية ناديه، ناديه خلي له شوية. خلي له شوية، انا غنشربو قال نخليه. جيبي له في ميكا ودي. مابقاش كتوصل، مابقاش كتوصل. لا شوف. شوف الريح بحال الموطور اللي وقع شادين. طلعت لي الجبال فوق الحجر. لا مابقاش لحقنا الماء. الرملة يا فتح الرملة يا خويا. جبت كارت وكل شيء. حطي قلت لها دغيا دازت قالت لك لا هادشي خايب ما زوينش ورداك خايب وقال عايش من هادشي. لا لا سكت. ما بقاش ما عجبك. كاس ها ماشي كاس. ماشي ما كيتشابوش بصح. لا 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 لا، وراه هذا مخلط اللي شربتي. وشنو هو panaché؟ هو التخليطه. لا راه مخلط ولا لا بصح نيت. لا ما خلطش. لا راه كيف كيف. وبالعكس هذاك زوين. والله لا ضبطيه. لا ناس لا والو. الناس هما تشوفوا الناس اختي. قلت له ما نخلطش، انا باغية نخلط، انا باغية نخلط، انت ما بغيتيش تخلط. غتبقاو دابزو هنايا. علاش ندابزو صور كاس عقلية. هاي بالساك جنبي الخبز. علاش ما زدتيش؟ غدوز بيك. ندوزو ندوزو دابا راه العصر راه غيضرنا ناكلو بالخبز. لا سيدي. مع ما درنا لا كاسكروط لا والو، جبنا الخبز جيب. جبنا الخبز. القفه. مازال كيدوزو به الخبز هادشي. ما ديرو. اش تتحرحر دابا؟ راه تعرفت. غتشربي ولا حطي راه نشربو؟ ما قنعتهاش هذيك. شكون اللي حسن هاد الطرف؟ شكون اللي حسن؟ شكون اللي حسن؟ شكون اللي حسن؟ هذاك ولا هذا؟ المذاق في المذاق. المذاق. هادشي مكربص. هذا لا قلتي بدا تشربي ايوا الحليب لا هذا فيه الحليب. زوينة. لا ما شربت لا الحليب. لا لا ما تشربيش، لا شربي هذا اللي عند ناديه. ولا بغيتي تشربي؟ شربي اللي عند ناديه. عطي ناديه خذي هذاك وعطية. شربي. خلي قدامي نشوف. شربي كاس نقول لك ابويا عنده. انا خليت لك. ها لا وقع على الحجر تما. واش قبيل على المزرعة. يلا يلا نوض نمشي. بيتزا فين؟ داير معاكم حتى البيتزا. ودي هي لا غنشربوا هادشي ونمشي. زوين زوين. لا هادشي. خذي الزوين بعدا. والشافه. كاين بوشاف. ايوا الباطرون الشافه. بيتزا تجي. هيا غتبدا مصطفى مع سكي. حبيبي مالا دايرها في طاح لك طاح. وانا جبنا على الخبز. الله. كان بسطام خودي خلصي داكشي ديالك. عطيتي لي خاوي باينة. عندهم البزاطهم كلهم كيتشابوا. وفي 10 ريال خليتوها ومشرك كله من داخل. الشركة. نادية اختي نادية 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 عندك زوج كوني مرا كوني مرا. لا مرا مالك. امري واخا لا مرا انا امري جيب هذيك جيب هذيك جيب هذيك وكون مرا نخلص. راه جبنا الباطرون راه فيه. عندي الصرف انا تنطلع ونعطيك نخليك بالطابلو. شحال عندك؟ 50 درهم يا 50 درهم. اعطيها له. ونديرهم. ياه. اسف يقول لك. عطية. امال هذا شحال يحسب لنا؟ بداو شحال غيدير هذا؟ شحال غيدير هذا؟ 30 درهم. 30 درهم الواحد. دايرين معاه ما يجيب لنا الشوك. عاودها مرة اخرى ان شاء الله. صرفنا هاد الكاس. واحد دقيقة انا نرجع. نضرب التليفون. ما كاينش جلس. انا على السوير ترى السوير تشرب. السوير فين عثمان. شوف اجي انت انا ما فيك ثقة اجي هنا. لا باش يشدوا محمد. الله علينا كيهرب اجي يا خمسة. لا غادي غادي معنا. اجي اجي. دوكا مشى يحرشوا علينا. جبنا ما عنده ما يجي. عثمان عندنا حنا. اجي راه طلعوا قدام الناس. وعم محمد. خلي تنشوفوا قدام هذوك الناس راه ما يبغيش يهضر قدام عباد الله. خرجي من مشاو مشاو والله تا يحرش. حنا مشكلتنا هي المزرعة عندها مشكل. ياك ساعة تخلصوا. عندي 220. والله تنحرشهم عليكم تيسيتوكم. ما كيخايف ياك بسطام تعامل خرجوا راه مسيره الطاكسي على والطاكسي عيدينا تما. مالك شوفي غادي راه. عثمان اجي اجي. هذا الراديو شتي هذا الراديو فيه 4000 ريال. قلنا فين هذاك الصاك قداش جايبه غادا الحمام. هادشي عمو ليس نخلص ب la carte ديال البنك. عندك؟ عندي la carte ديال مرجان. يلا قول. ايوا صافي نمشي. لا تعطيك la carte ديال مرجان تياخذوا بها فابور حقك. راه لي انا. شوف خاص سمعت ابوك. ما عرفت شحال فيها. شحال تعطيهم فيها la carte ديال؟ والله ما عرفتش. والله الا عندي la carte. لا فيها النقاط هي. فيها النقاط. ايه. كله هز كاس. خليك. عندهم الراجل عندهم مشكل. عندهم مسكين الكوزينة. قال لك ديالك ما غيخلصوش. قال لك ديالك ما غيخلصوش. الطراشي ديالك ما غيخلصوش. خلصوا ولا ما غيخلصوا؟ اسمعي. وين الفلوس فين راكده؟ وين؟ شحال داير؟ 4000. يا 4000 الكاس واحد ب 4000. عندك الكيسان اخويا بزاف في الكوزينة. كاينين. غنمشي نغسلهم. لا ما تغسليش كيسان بصحتك. انا خويا نمشي نغسلهم. حنايا هضرنا معاك راه نمشي نغسلهم. نغسلهم. بين السيدة صاحبي وبين السيدة شوية. شريتينا على عسل احمد الله ما كليناش بيتزا. اصحاب العصير كنت معي. لا دابا انا عندك باقي العنيبه بعدي باقي العنيبه احلى من الله. عنيبه شيخ والله عنيبه راه عاودي تشوفي في سيدي سليمان والله تاع عنده قهوة. والله تاع عندي راه اللي بغيتي تاكلي عنده. وغادي عصا. واش تاكلوا كفته؟ سمعت عنيبه جابت شي. سويتينا بالعصا غتغدي لك. اللي كلاو عنا. واش البيتزا ولا الكفته؟ هاي الدار اللي كلاو عنا. شنو داير معاهم مزيان انا مخرجهم تنقول لهم شنو بغيتوا؟ قال لك نمشيو نشربوا العصير ديال الطناجي جبتهم. دابا فين بغيتو تمشيو؟ قلت لنا العاد عنيبه. يلا بسم الله. بسم الله. على عنيبه انا مع وسيدي عنيبه. بسم الله. بسم الله. بسم الله. الشيبوره هي الطاهرة. عندك وراك. ابو يطيق فيها. هذا الطاهرة اختي. قولي لي هاي كتسرق. دايرة 99 درهم. دايرة 99 درهم. شنو 29 درهم شوية. ماشي مكتوب هذه 99 درهم 100 درهم. باش تكون ما خديتو والو غير جايين ما. ما عندناش فلوس راه تندور. انا قلت ندير فلوس سكر وبقات. دابا شنو تاخذ؟ شنو تاخذ؟ خذي يا ناديه. واش غناخذ؟ هذه ادريا. دابا خذي من هاد الجهة ولا من هاد الجهة اللي بغيت. دابا دخلتونا على الصابون. الله يسلمها في ما حتى حاجة اللي ما تركب. باش تحرك الربوه. ما تاكلي كولي لا كلوا شربوا الزيت. ها الزيت قدام. شابر واخا هذا شابر ديال الكلاب هذا. ولا ماشي ديال الكلاب. كديري الطايله ما هذيش غنقول لك القماش. ياك. ياك. لا غيكون 41 درهم. 820. 42 درهم هذه. لا 41. 42 درهم. ما عرفت بانت لي 41. بالعاني شوفي هذيك الفوقانيه 95 ولا شنو الفوق؟ هاد الرقيقة هي. شوية. شحال؟ هي 840 ريال. شحال راه في السوق عندنا 800. لا سحاب انا هنا الرخا ويلي والله الا وزيدوا الرخاء دوخه، وزيدوا الرخاء دوخه. وليك العزيز عليك. والله العظيم اول مرة كنشوف هذه محمله. لا هاد اللي كتخلصيها وهادي فابور. 150 درهم. هادي 5 وهادي فابور. 3000 ريال. عزازات السلام عليكم، والله يستركم ويحفظكم وينجيكم العزاز الغاليين. يلا خوتي السلام عليكم، والله يحفظكم والله ينجيكم يا ربي والله يعطيكم كل ما تمنيتم. الله يطول عمركم. سلامة يا المتابعين، وتابعونا وشاهدونا في هذاك الشيء اللي درنا. الله يحفظكم وينجيكم.